2، 1، go. I'm back عالساحة الخربانة، يلا كلكم وقفوا، اني داخل غارة. يلا نغلط، يلا نغني، يلا كلكم قعدوا هسه سمعوا فني. على نيج الساحة كلها بزبي، ما همني اكبر طنطم صدي. اني والي يعني ما انت بقدي، اني والي يعني ما انت بقدي. الكل حاطط صوت نغمة phone، معجبين بيه ولد الكلسون. لو يرجع يغلط كلمة محون، تن تن ترن ترن تن تن. اسمع يا ابن الكلب، طخ طخ طخ، انا زب شخ على شكلك يا ملطلط وفصخ راسك من جسمك وانت فخ طيزك من الزبية الفرخ. انا كلمة واحدة ما تصير اثنين، لما طب تحدي انهي بسطرين. يعني ابعد احسن يا ابن ام كسين، يعني ابعد احسن يا ابن ام كسين، يعني ابعد احسن يا ابن ام كسين. Let's go. لما تشوف العالم تغز بينا واحنا ساكتين، هذا يعني هم بقائمتنا كانوا مسحولين. اسأل اي واحد بالشارع قل له واوي just مين، راح يقول لك ذول سياد الساحة وهم مسيطرين. الماضي راح ومات، عفناكم يا العاهات، رجعتوا تسبونا هسه sorry مرت حداد. احنا غير شكل، نظامنا قول وفعل، مو مثلك يا طيز الطس عقلك عقلية طفل. وربي ماني ذاكر اسمك حتى ما اغلط وشهرك، لا تعتبره رد اعتبره كف اهانة على خدك. اتسلى بيك لانك بنطركي، بنفخة واحدة مني امحي اسلوبك العتيق. اني والي بهالساحة مو لعبة يا الخرفان، يعني لا تضيع شبابك اللي ببالي يا فلان. انت وقروبك قدامي نمل، داعسكم اني قبل، يلا روحوا لم الشمل، تطشيركم جدا سهل. ليش انسحبت انت العام؟ ترى باقي بيني وبينك جولة يا اغبى غلام، لكن اعذرني هالمرة احسن لك بولو نام. اخاف اذكر اسمك وشهرك بوسائل الاعلام، لاني رابر اكن معروف كلش بالعراق. شهرتي عبر الدول مو مثلك تحت الانفاق، شهرتي عبر الدول مو مثلك تحت الانفاق. هنا وين وين اللي يكرهوني، يلا حضروا حالكم، راجع عالدسات متحمس، يلا طلعوا مايكاتكم. احنا الافضل والاقوى، راب العراقي كلنا نحكمه. وين خصمي يلا جيبه راسه دوسه قصله ايده، لسانه شلعب الحديده انا بيده. ها ترى الفرق بيني وبينكم من الارض للسماء، لا تحلم انت راح تتعداني يا خصفاء. Come on. لازم ارجع اربي الساحه العراقيه، وانا ضفها منكم يا ولد الكلب الغبيه. احنا بالقمه وانتو دوم جوانه، مستواكم ما يساعد تحتكون ويانا. فيفا ضرغام وجاستن الملوك، احتلوا هذه الساحه وما بقوا بيها منيوك. منو غيرنا بالراب العراقي على الساحه مسؤول؟ احنا اللي نجيب كسرات ومشاكل لكن بصول، هي يعني ما حد اله حق يتدخل لا للفضول. شفتوا بعينكم ذيك المره الجماعه شلون انسحلوا، راحوا للخليج يفيكون وبالاخر فشلوا. هي اخي مسخره ولا واحد بيهم كفو، فاشلين فارغين بس عفاط وفسو. طبعا فيفا مستر شيفو اللي ساعدكم شجعكم رغم الفشل العشي، خلى الناس كلها تعرفكم. يعني هيك بسهوله بعتوه ابد ما فكرتوا، صعدكم فوق قدام الناس انشهرتوا. لا تحلمون انتو هو على كيفكم يا اهل المروه، ترى احنا اصحاب القوه كسمكم شلع. راشد وخاصر من عندي وطالب يتحداني، نسيت لو شنو؟ كنت لاعب بيكم طوبه، واخر بعصه من عندي بعصب لك اختك العوبه. لا ليش تقاوم وتسوي حالك فنان؟ شكلك ناسي ايامي من اجلتك اني وسكران. كنت نايت امك، كنت فاتح صرمك، كنت حارق دمك. اني داخل هسه اضرب العموم، طبع شويه ضجه لكن اني اعشق الكتوم. حذره بدره قرعه ضره كتبه هي للهجوم، يلا نحكم هذه الساحه واحنا قدها بالوعود. كلمه مني بعلى نظره تشغل خصمي بالردود، دوم اغني والرب دمي ما انا موقف هذا فني. اسال شوف ودور عني بالعلالي تلقى اسمي، هذا عالم انا احبه وباقي الاخر. www.rap-iraq.com. اها yo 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 yo، اذبحته واصغر واحد بيكم هنته، رويت نجوم اللي قدام الكل حطمته، خليته يرجع يتوسك تجاهل بامه، جته حمه يا يمه، لا تحاول تنغص ترى المثلك فكيت صرمه. انا هنا يلا هيا بنا، الوالي داخل هسه لازم تحترم فننا. حط ايدك على راسك على راسك. ليش لما غبت عن الساحه الجماعه وقفوا دساتهم وال rappers كليتها نامت؟ هذا يعني انه اني الملك وامشي ساحه على كيفي لو قومها قامت. انتو فاشلين خايفين تردوني لاني حرقت اعصابكم لما صعدوني. ماكو اجابه من عندكم، هذا دليل ان الوالي والقياده هم مغلوبين. لأن بالقمه ما حد وصلنا فتنا اسمه، وصفنا من عندنا تحرق الضد تنسينا اسمه. راحوا ضحايا وصاروا ورايا وهذه كانت هي القسمه. 2010 كانت سنتنا وجمهورنا الاولها. وصلنا ثبتنا نفسنا، وصرخة من عندنا تحرق الضد تنسينا اسمه. راحوا ضحايا وصاروا ورايا وهذه كانت هي القسمة. 2010 كانت سنتنا وجمهورنا الاولها. اسأل عن جروبي وعن انجازه، جاستن كلماته نار واسلوبه زعامه. برغام ال king سواكم مثل ال ring، يدخلكم بسهوله وين he sing. viva مارود يوشيبو كلوة مايكل ورشدو، viva بلاك ديفل، viva عمكم دزر، viva جماعتنا كلها يلا موتوا قهر. يعني ملوك الساحة احنا، هذه هي حقيقة الساحة اللي انتم عايشيها هسه واحنا قاعدين نحكمها. ما بقى بيكم احد يفك حقه ويقول اني فيكم هسه صرت سلطة. اي نعم احنا ملوك 2010، ولا اخ قحبه قدر يوصل مستوانا يا قواويد. ما بقى بيكم احد يفك حقه ويقول اني فيكم هسه صرت سلطة. لأننا بالقمة ما حد وصلنا ثبتنا نفسنا، وصرخة من عندنا تحرق الضد تنسينا اسمه. راحوا ضحايا وصاروا ورايا وهذه كانت هي القسمة. 2010 كانت سنتنا وجمهورنا الاولها. لأننا بالقمة ما حد وصلنا ثبتنا نفسنا، وصرخة من عندنا تحرق الضد تنسينا اسمه.